اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير وصحيحتكم مزيانه يا ربي، ونهاية اسبوع موفقة للجميع، ونتمنى ان شاء الله حظ موفق المنتخب المغربي ديالنا ان شاء الله يفرحنا. بالنسبة للبرومو او بالنسبة للعرض اللي دايرة ازاهوم في ال air fryer مازال مستمر، يعني مازال مستمر نفس البرومو. شوفوا لي هميزه من الميزات ديال ازاهوم، وما شاء الله باش تعرفوا ان ال air fryer كان عليها الاقبال، راه بالنسبة لهاد ال partie اللي فيها ال air fryer او المقلاة الهوائية راه كنعمروها وكتخوى، يعني كنجيبو stock وكتخوى، يعني ما كتبقاش في نفس النهار. وما شاء الله كان عليها اقبال اللي هو كبير وخدوها زبنائنا ما شاء الله. يعني كاينه هاد الكبيرة اكبر حجم.